السلام عليكم. المرض الثاني من أمراض الجهاز التنفسي راح ناخذه إن شاء الله whooping cough. whooping cough معناه السعال الديكي. whooping cough is a common and very contagious disease. يعني هو مرض شائع وجدا معدي. contagious معدي. It infects the children between the ages of 1 to 8 years. يصيب الأطفال من عمر سنة إلى 8 سنوات. This disease spreads in the town much more than in villages. يعني هذا المرض يصيب أو ينتشر أكثر انتشارا بالمدن من القرى. Why? Because of the crowded and air pollution. يعني بسبب الزحام بالمدن وتلوث الهواء. Okay. The incubation period of whooping cough microbe is 1 week or 2 weeks. Incubation يعني فترة الحضانة لهذا المرض من أسبوع إلى أسبوعين. This disease spreads mostly during spring and autumn. يكون أكثر انتشارا في فصل الربيع والخريف. The infected person gains permanent immunity. الشخص المصاب permanent immunity from this disease. الشخص المصاب بهذا المرض يحصل على مناعة دائمة منه. يعني يصاب به فقط مرة واحدة. Symptoms. This disease has 2 stages. يعني يمر هذا المرض بمرحلتين. المرحلة الأولى 1. Inflammation of pharynx and the upper part of trachea is inflamed and simple cough is seen. This stage lasts about 10 days. يعني هذه المرحلة الأولى تبدأ بالتهاب بالبلعوم والتهاب بالجزء العلوي من القصبة الهوائية وقحة بسيطة. هذا المرض يستمر تقريبا أو هذه الفترة المرحلة تستمر تقريبا 10 أيام. بعدها المرحلة الثانية the second stage. The coughing become heavier and changes to a strong attack. يعني القحة تبدأ تصير أثقل وأقوى وتكون يعني فترات قوية. This attack lasts about 2 to 3 minutes. يعني تستمر هذه الفترة القوة مال القحة تقريبا 2 إلى 3 دقائق. And sometimes patients vomits. في بعض الأحيان طبعا من شدة القحة إنه ممكن إنه المريض يتقيأ. When the coughing attack increases, the patient's face become bluish or reddish. يعني من تستمر القحة وجه المريض يتحول لونه إلى يعني زرقاقي يصير بيه أو احمرار. Bleeding may happen in the nose and the lower region of the eyes. ممكن إنه من قوة القحة بسبب قوة القحة أيضا يظهر عندنا عرض ثاني اللي هو نزف بالأنف والمنطقة السفلى من العيون. The coughing attack increases when the patient exposed to cold air and smoke. طبعا هذه ممكن إنه من شدة القحة وقوتها أو من يعني coughing attack crazy تزداد عند الشخص المصاب أو الطفل المصاب إذا تعرض إلى هواء بارد أو تدخين. نجي إلى remedy العلاج. Number 1. Visiting doctor is necessary
if one of the symptoms is noticed، اللي هي يعني إذا ظهرت وحدة من الأعراض ضروري مراجعة الطبيب. Number 2. Isolate the infected child from other children. عزل الطفل المصاب عن الأطفال. Number 3. Child must be is good ventilated place. يعني يجب وضع الطفل المصاب في مكان جيد للتهوية. هذا بالنسبة للرمدي. نجي إلى prevention للوقاية من هذا المرض. prevention الوقاية. Number 1. Vaccination of the children with trouble vaccine once a month for 3 months. This vaccination starts from the 3rd month. The vaccination is repeated after 1 year. طبعا تلقيح الأطفال للوقاية من هذا المرض باللقاح الثلاثي trouble. اللقاح الثلاثي هذه طبعا تبدي إعطاء للطفل من الشهر الثالث كل 3 أشهر لمدة سنة، ويعاد هذا اللقاح بعد سنة. It contains the vaccine against the diphtheria, whooping cough and tetanus. اللقاح الثلاثي عبارة عن لقاح ضد الخناق والسعال الديكي والقزاز. هذه ال3 أمراض. طبعا هذه انتم ماخذينها، كنا احنا هذه ناخذه من الطفل من عمر يعني صغير يبدي ياخذ هذه اللقاحات، وتعاد كجرعات يسموها جرعة معززة، وكلها يعدها يعني. Number 2. Keep out the children from contacting with infected patients. طبعا يعني نبعد الأطفال عن الأشخاص المصابين. Number 3. Sterilization of the patient's stool contaminated with microbes, their rooms and bed. طبعا تعقيم أدوات المصاب كلها يعني من أدوات اللي يستخدمها اللي مثل والغرفة أيضا والفراش مالته.